Zainul Abidin Juara nomor 34 Muzaffarnagar UP. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثم إذا ما وقع فأنتم به أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثم إذا ما وقع آمنتم به الآن وقد كنتم به تستعجلون ثم قيل للذين ظلموا ذوقوا عذاب الخلد هل تجزون إلا بما كنتم تكسبون ويستنبئونك أحق قل إي وربي إنه لحق وما أنتم بمعجزين ولو أن لكل نفس ظلمت ما في الأرض لافتدت به وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وقضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون ألا إن لله ما في السماوات والأرض ألا إن وعد الله حق وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون هو يحيي سورة يونس أنا كلا يعتذرون بسم الله الرحمن الرحيم رب إما تريني ما يوعدون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم رب إما تريني ما يوعدون رب فلا تجعلني في القوم الظالمين وإنا على أن نريك ما نعدهم لقادرون ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك هي أحسن السيئة ادفع بالتي هي أحسن السيئة نحن أعلم بما يصفون وقل
أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون. Untuk surah Suratul Mu'minun para cara pada penghulu. بسم الله الرحمن الرحيم. قال للملأ حوله إن هذا لساحر عليم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال للملأ حوله إن هذا لساحر عليم يريد أن يخرجكم من أرضكم بسحره فماذا تأمرون. قالوا أرجه وأخاه وابعث في مدائن حاشرين يأتوك بكل سحار عليم. فجمع السحرة لميقات يوم معلوم وقيل للناس هل أنتم مجتمعون لعلنا نتبع السحرة إن كانوا هم الغالبين. فلما جاء السحرة قالوا لفرعون أئن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين. قال نعم وإنكم إذا لمن المقربين. قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. فألقوا حبالهم وعصيهم وقالوا بعزة فرعون إنا لنحن الغالبون. حسب بارك الله فيك.